جاءت أيام الأعياد، أعياد الثورة العربية المجيدة. جاءت أعياد يوليو، أعياد المجد، أعياد العزة، أعياد أمتنا العربية المجيدة الظافرة. واستقبلت القاهرة عاصمة الجمهورية العربية المتحدة أيام العيد، أيام يوليو الخالدة، بأروع مظاهر البهجة الغامرة. فقد مضت 10 سنوات من الكفاح البطولي في كل الميادين. مضت 10 سنوات مليئة بالعمل والعرق والإصرار. وتغير وجه مصر، تغير وجه تاريخها، تغير واقعه وتغير وجوده. ومع مطلع الاحتفالات بالعيد العاشر للثورة، عاشت جمهوريتنا أروع تجربة في تاريخها الحديث. عاشت تجربة دخولها الظافر عصر الفضاء. وشهد الرئيس جمال عبد الناصر قائد الثورة العربية المظفرة تجربة إطلاق الصواريخ العربية في قاعدة الصواريخ في قلب الصحراء. وصاحب السيد الرئيس المشير عبد الحكيم عامر نائب رئيس الجمهورية والقائد العام للقوات المسلحة، والسادة نواب رئيس الجمهورية ورؤساء أركان حرب الأسلحة الثلاثة. وصافح الرئيس مستقبليه بين مظاهر الحفاوة والبهجة من العاملين في القاعدة. وقصد الرئيس ومرافقوه إلى حيث أجريت أول تجربة لإطلاق الصواريخ العربية، القاهر والظافر. وهكذا اجتازت بلادنا في 10 سنوات عصر البخار وعصر الكهرباء، لتسير مع العالم من حولها في عصر الفضاء. وبعد 10 سنوات بنينا من الجهد والعرق والإصرار صرحا شامخا من العزة لشعبنا الذي حطم قيوده وانطلق وكسر أغلاله وتحرر.